ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. وجودكم فرحة تسوى ويوم سعيد، يا ليتها دايما افراح يا ليتها. يطيب ليلة الفرح والعين لازم تهد، فرايد الشعر سرتني وسريتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيت. ما جاتك الدعوة ولبيتها، قاعد سبول الوفا عما قفه ما يحيد. كم قوم ضديتها وتبود داويتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. قاعد زبون الوفا عما قف ما يحيد، كم قوم ضديتها وتبود داويتها. شيخ يوم الصعاب بكل باس شديد، وافعال مثل تدوم وعامر بيتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. أبلاج حجاج وخطل يمنى وراي سديد، وركايب المجد فوق المجد حثيتها. وعيالها أهل السطر وأهل المقام الرشيد، يخزي شياطين خلق الله وعفريتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. حرار أصغر فعايلها تقص الحديد، من قوم نعد والشجعان عديتها. من معتقين الرقاب مطوعين العاني، مزبنين الدخيل اللي زبن بيتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. حواتم عتيبة الهلا كلام وكيد، قالها قاضي الرقاه وكريتها. ألاد ذايب هلا الفزعة ومجد تلد، سيوف جنها رشين سليتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. تفاخر يا عتبة بالحزام الجوي، تفاخر بالفعول اللي شال عصيتها. عتبة أهل السطر وأهل المقام المجيد، لو أذكر أفعالهم عامين ما حصيتها. في ليلة كأنها من نورها ليلة، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد. أسرجت فكري ونار الشعر شبيتها. اعتبه أهل السطر وأهل المقام المجد، لو أذكر أفعالهم عامين ما حصيتها. في ليلة كأنها من نورها ليل، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. تلك الدعوة ولبيتها، قاعد سبول الوفا عما قفة ما يحيد. كم قوم ضديتها وتبود داويتها. في ليلة كأنها من نورها ليل، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. قاعد زبون الوفا عما قف ما يحيد، كم قوم ضديتها وتبود داويتها. شيخ يروم الصعاب بكل باس شديد، وافعال مثل تدوم وعامر بيتها. في ليلة كأنها من نورها ليل، ما يفرق العيد عنها غير توقيتها. يا مرحبا بالقريب ويا هلا بالبعيد، من طيبها قمت بعد الصوت غنيتها. أبلاج حجاج وخطل يمنى وراي سديد، وركايب المجد فوق المجد حثيتها.